أهلا بيكم. حرف ال O الطويل لفظتنه، إذا لا اتفرجوا على الفيديو وين علمناكن لفظ هالحرف. واليوم بدنا نتعلم حرف ال O القصير، لأنه بالألماني هالحرف يقدر ينلفظ طويل أو قصير. بالأغلبية هال O القصير ما ينسمع قوي باللفظ. اسمعوا على هالأمثال: offen, Most, Lotte. لما هالحرف ال O القصير ينلفظ، موقع السن يكون شوي نازل. خلونا نسمع على الحرف ال O القصير وال O الطويل. Oh, oh. يلا جربوا الفظوا هالكلمات كمان. Schotte, Kost, Schloss, komm. ما في كتير صعوبة ولا؟ إذا في تفرجوا مرة لخ على الفيديوين. Okay، bye bye وإلى مرة الجاي.